كان يجي حبيب الروح، نور الدنيا، واول ما اجى ياخذني للمطعم. oh. اول ما اجيت مطعم، لازم مطعم. بس راح اقول لك شيء قبل اتحرك. إيه؟ احبك إيه، احبك انت وبس. انت وبس. لك رايدة تنفس. تنفس. شوي بحبيبك حس. حس. شنو؟ فدوة وفداوي يا ورد نرجس. نرجس. من العطر بيه رس. المهم وصلك احساس. شنو قليل، شنو؟ يلا وديني، فرفرني. باع باع باع، هسه بس انتبهوا، هاي اسمع، اريد اخلي حبه number 1. one. حنية محن. احن. شوي بحبيبك حس يا. هسه مو حسيت بماضي. ليش ما شغل المطعم. إياها؟ لا، ليش ما شغل إياها؟ ما شغله، ما شغله. ليش؟ لا، ما شغله. بيها اريد اخلي حبك number 1. number 1. ايه، شغل لي. ها، شنو هاي؟ طالع بيدي القراصة. يلا okay. يلا للمطعم يا ضامي مقدرة، يا ضامي نعمي، يا ضامي. او شوف عيني، شوف شوف، روح شوف شوف عيني، شوف شوف، روح شوف. غنت الترندات كلها. يلا، هاي البيضة بها كتكوت. توت توت. هاي البيضة بها كتكوت. توت توت. شوف عيني، شوف شوف، روح شوف شوف عيني، شوف. زين. جديات. بسرعة وديني المطعم. هو ايه، جاي يكتب. تدري ايش داحس؟ جاي يكتب، يقول اقرب مطعم لدينا مطعم. حتى باع بدي تصفن، اشوف. بيست شنو؟ جعت جعت. حسين، جعت. شنو هاي؟ شنو؟ وين؟ اوه، عود حتى location اتغير من كثر الاسفار. إيه. سندباد يمه سندباد، سندباد يمه سندباد. هم من البارحه اليوم ما قال لي شيء على شعري. وين هذا يصير؟ يا منطقة؟ يعني لا ذهب تجيب، لا شعري يشوفه مغيره لونه. اي عمي، تخبلين تخبلين. قول والله. والله تخبلين. قولي حكي حلو، قولي حكي حلو. والعباس خبلين. اشكرك حبيبي. هذا اللي سافر هم خسارة طبعا والله. ليش؟ والله هسه شنو؟ تمشي بشي ذهب. رجعت من هناك اليوم، قالت لازم تطلعني، تعزمني، توكلني. اي طبعا. يعني عدت من ما قبلتي. هسه العزيمه مو مشكله، من جيت لهسه لا قلت لي عمري لا. جايب 20 كيلو تمن، 25 25 كيلو تمن، 25 كيلو تمن، النوب تقول لي طلعني وكلني. الله الله على الظالم، بس انت اقول. يعني انا ظالم؟ لا انت حبيبي، موديني bye bye. راح اوكلها، قاعد عندي. ما هذا الدلع هذا. هاي كلها على مود اروح لندن خليني. لا، هذا الدلع وراه شيء، بس لا خايني. لا والله لا، عندي سفر، بس ما استحي شلون اقول لك فيها. هسه جبتك اعزمك على غدا. تقعد بالبيت لحد ما اخلف، ورا ال40 يلا تروح، افتهمت لو لا؟ زين. لا زين ولا مو زين. لا، انا عندي شنو تقول تبني شنو؟ اي، قول لي اي. وعلى اي. مود اروح انا اشيك العطور مالتي. يا عمري يا أشوف عمري. وين وصلت، اي. شنو صار. خطيه، اي، حنين حنين، انت حنين، ايش عجب بالسفر حنين؟ ما طول، 3 ايام. 3 ايام. والله. اكو بعد، اكو بعد راح يلعبون طابه يعني بهاي؟ لا لا. خلاص. بعد هسه احنا شجعنا ورجعنا خسرنا. راح اروح شو اسمه. اي والله. الله الله. ايه. هنا. الله. تاكسي. يلا اشرب اشرب، ده انت مو مشروب. حتشرب كثير. راح اقول لك فشير التاريخ. تحضر خويا تحضر، جيب الماء. ماما. وحفاضة. طيب، صدمة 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 العمر احسها. شنو مقعدني بالشمس؟ نوري كافي، انا مقعدني بالشمس. والله الجو بارد تماما، لازم شمسين يصيرون حتى ندفي. يا بعد عمر، يا بعد عمر. لا حبايبي، اليوم شنو؟ تزحف الكرسي، قال لي تفضلي. لا لا لا، لا. طبعا. سافر يومية. انت زوجتي. يومية سافر يومية. ما يدلل زوجته. ايه، اشكرك. يلا ولا كل ما ادري ايش بي، ما ادري من غدانا ودفع شو اسمه. فلوس. شو خلص، ما ادري ايش بيه. يعني هسه جايب لي 25 كيلو تمن. اي، بس انا يعني فوقها انا ما النوب طالعه من عزيمة. البيت، ما مفتره، ما طالعه من البيت. شنو هو؟ باع الوجه اصفر اصفر اصفر. هسه لو اليوم ماكو عشاء وباكر غدا ماكو. جبت سفر وياي اذا. حسين، ترى بعدنا ما مخلفين وهيك انقلبنا، قمنا نحسب والله. جبت الكبه سفر جبتها. ولا تخاف، ترى علب الحليب مو غاليه. والله. تحضر خويا تحضر. ايه. جيب الماما وحفاظات، تحضر خويا تحضر. سيارة بعد ما سيارة للبيع. لا لا، الله يخليك وتتربى بدلالك يا رب. اي والله، انت ايش قد ما بيك جيب ذهب لامها، جيب ذهب لامها. يلا يلا تسوق تسوق يلا. رجعنا للمسواق. والله لا طلع السفرة من خشمك، والله لا طلعها من خشمك. كنت من مكبوس المكبوس. ايه، هسه جو مكبوس عندي بالبيت، راح اطبخ لك اياه مكبوس. يلا سوق سوق يلا، خيار، طماطم، بصل، باذنجان، كثر لي potato. خطيه، هاي عقوبة، ما تسافر بعد من لحد ما اخلف ولا 40. هذا حالك بعد. ها. ليمون عندنا؟ ليمون؟ لا، ما عندنا اصلا، ثلاجة فارغة. روح السوق، رمان رمان، وشوف الرمان احمر لو لا. دونك رمان. سوق خويا سوق. سوق يا عافية في خيس، هاي شوف اي شيء، بطيخ بطيخ.